سلام الله عليكم وجمعة مباركة عليكم أينما كنتم. التحية لأشاوسنا في كردفان. اليوم أعلنوا بسط سيطرتهم الكاملة على منطقة برنو، والسيطرة على هذه المنطقة يمهد الطريق للسيطرة على كادوغلي عاصمة ولاية جنوب كردفان، وكذلك السيطرة على الدلنج إن شاء الله سبحانه وتعالى ثم الأبيض. خرج علينا ما يسمى بالناطق الرسمي للجيش ليقول أنهم انسحبوا من برنو حفاظا على ممتلكات الدولة والمواطنين. نحن نقول لك يا الناطق الرسمي، خلاص بعد ده انت مش بتتكلم عن الحفاظ، الكلام ده سمعناه برضه في هجليج. طبعا نحن نطالبك بالانسحاب الفوري من الدلنج ومن كادوغلي ومن الأبيض، وانسحب لنا من ام درمان والخرطوم، وانسحب لنا من الشمالية وبورسودان، لانه نحن جايين باذن الله سبحانه وتعالى، نحن جايين. عشان كده من الان جهز بقجك وخليك خفيف زي ما قال ابو كيعان، خلي رجلينكم خفاف، لانكم ستنسحبوا وستنسحبوا حتى تدخلوا البحر باذن الله سبحانه وتعالى. واثنين بس، يا نصر يا شهادة.